السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا ربي. نبدأ الفيديو بالصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله على بركة الله. اليوم إن شاء الله بغيت نحضر معكم واحد الكيكة بمذاق ديال الحامض. صراحة كتجي رائعة، ما تشبعوش منها، منعشة، والكيكة ديالها كتجي رطبة وهشيشة. صراحه كتستحق انكم تجربوها. وصراحه بزاف ديال الناس اللي ذاقوها عندي وعجبتهم وطلبوا مني انني نحطها في القناه، وانا لبيت الطلب وحطيتها في القناه، وكنتمنى حتى نتوما تعجبكم وتجربوها وتردوا عليا في التعاليق ان شاء الله. واللي اول مره كيشاهد القناه ديالي ما ينساش انه يشترك ويضغط على زر الجرس باش يوصلوا دائما الجديد، وما تنسونيش باللايكات وبالتعاليق ديالكم. وكنقول لكم مرحبا بكم، ويلا معايا باش تشاهدوا طريقه تحضير مقادير وطريقه تحضير هذا الكيك. بالنسبه للمقادير ديال الكيك فانا كنحتاج 3 ديال البيضات ويكونوا بدرجه الحراره ديال المطبخ ويكونوا الحجم ديالهم كبير. الا كان عندكم البيض الحجم ديالو صغير فغادي نديروا 4 ديال البيضات. عندي هنايا كاس تاع الزيت اللي ما مملوش بزاف، يعني ما تنعمروش حتى لحد. وعندي كاس الا ربع تقريبا ديال السنيده، اللي كيبغي الحلاوه زايده يدير كاس ديال السنيده. وعندي هنايا 4 كاس اولا ثلث كاس ديال عصير ديال الحامض. بطبيعه الحال انا كناخذ حامضه ضروري، حيت كناخذ القشره ديالها فاش كنديرها في الكيك وكنعصرها. الا عطاتني مثلا نص كاس ديال العصير ديال الحامض ما كنديروش كامل حيت كتجي الكميه كثيره، فقط كندير ربع كاس اولا ثلث الكاس ديال عصير ديال الحامض. وكنحتاج بطبيعه الحال 2 الكيسان ديال العنبه ديال دقيق الفورص، بالضبط 2 كيسان يكونوا عامرين. وعندي بطبيعه الحال 2 الاكياس ديال الخميره ديال الحلوى. هادو هما المقادير اللي غنحتاج في الكيكه. خليكم معايا باش ندوزو دابا لطريقه التحضير ديالها. بالنسبه لطريقه التحضير فكناخذ شي انيه وكندير فيها 3 ديال البيضات اللي عندي، وكنطربهم مع داك الكاس الا ربع ديال السنيده. كنضربهم مزيان حتى كيضاعف الحجم ديالهم وتيبيض عندي الخليط تاع البيض. ومهم بزاف ان البيض يكون بدرجه حراره المطبخ باش الكيكه كتطلع معاكم. اي حاجه كتستعملوها في الكيك خاصه الا كانت كدار في الثلاجه خاصها تخرج قبل باش تاخذ درجه حراره المطبخ، عاد نستعملوها في الكيك هي باش كيجي الكيك ناجح. صافي من بعد ما طربت البيض والسنيده مزيان كنضيف داك الكاس الا كاس تقريبا ما عامرش ديال الزيت، ولكن كنضيفو تدريجيا، يعني ما نكبش الكاس كله في خطره واحده. يعني انا نكب وكنضرب، كنكب وتنضرب حتى نكمل داك الكاس اللي عندي. علاش هكايا؟ باش هنا ملي كنديروا الزيت هذه الطريقه هذاك الخليط ديالنا ما تيهبطش، كيبقى واقف وطالع. صافي غادي نستمر حتى نكمل الكاس تاع الزيت اللي عندي. غادي نطرب واحد شويه ومن بعد غادي نوقف التطراب حتى كناخد المهم كنضيف انايا ضفت مباشره 2 كيسان ديال الدقيق الفورص اللي خاصهم يكونوا مغربلين قبل. وغادي نضيف 2 اكياس ديال الخميره ديال الحلوى، 2 اكياس ديال خميره الحلوى. وغادي نضيف قبيصه ديال الملحه، انا اللي ما ذكرتهاش معكم في المقادير في الاول ولكن غادي نضيفها. كنضيفها في هذه المرحله هذه مع الدقيق والخميره. وكنضيف ديك قشور ديال الحامضه. هاد المرحله هذه تقدروا تاخذوا واحد الانيه اخرى وتغربلوا فيها الدقيق والخميره في نفس الوقت، وتضيفوا قبيصه ديال الملح وتضيفوا عليها هاد القشور ديال الحامض وتحركوا داكشي في ديك الانيه، داك الدقيق وداكشي عاد تضيفوه على خليط ديال الكيك وتغربلوه وتضربوه بالضراب. يعني هادشي كامل انا كما غتشوفوا غنضربو بالضراب الكهربائي
صافي حتى كيندمج ليا الدقيق وخليط ديال الدقيق وباقي المقادير مع خليط الكيك. صافي كنضيف ديك الساعه هذاك الربع كاس ديال عصير الحامض او نصف كاس او لا ثلث كاس عفوا ديال عصير الحامض، وكنعاود نطرب مزيان. وديك الساعه كيبان لكم الخليط بانه مبقاش ثقيل، حيت ملي كنضيفوا الدقيق كيتقال الخليط، ولكن مجرد ما كنعاودوا نضيفوا داك الكاس ديال نص ربع كاس ديال عصير الحامض في الاخر كيخفف الخليط شويه وكيولي بحال ديال الكيك العادي. من بعد ما صافي وجدت معايا الخليط ديال الكيك كنخليه على جنب، وكناخذ المول فاش غادي نطيب هاد الكيكه. انا استعملت هاد المول هذا اللي ولا دابا في السوق جديد، فتقدروا ديروا اي مول، المول العجيب العادي، تقدروا ديروا غير المول ديال الكيكه اللي داير عادي بنفس الطريقه تخدموها. غير انا استعملت هذا، ومهم كدهنوه قبل بالزبده وكترشوه بالدقيق. ضروري ملي كتبغيو تبداو في الكيك ديالكم في التحضير ديالها كديروا هذه المرحله هذه وكتسخنوا الفران ديالكم من قبل. المهم الا كان عندكم نفس هذا المول، فانا راه حتفايت لي مجرباه، ما تيبغيش الحراره تكون مجهده باش كطيب الكيكه على خاطرها، لان الا كانت مجهده غادي تطيب لكم الكيكه وتحمر ويبقى الوسط ديالها خضر. من الاحسن تكون العافيه مهيله بحال هكا في فران الضوء. انا راه كنطيب غير على 140 درجه حتى 150 درجه، ما كنفوتهاش فيه. صافي دابا غادي نصب الخليط عندي في الطاوه ديالي ديال الكيكه، وغادي ندخلها للفران تطيب، وغندوز معكم المرحله الثانيه اللي هي الكريم باتيسير مذاق الحامض. من بعد ما كندخل في الكيكه طيب كنخليها تطيب وتبرد. من الفتره اللي غادي تبدا تبرد فيها انا كنوجد الكريم الباتيسير باش نديرو فوق منها. كناخذ رابعه ديال الحليب، استعملت غير رابعه حيت داك الفراغ اللي كاين في داك المول ما غارقش. الا درتو المول العجيب فانا غادي تضاعفوا الكميه ولا ديروا القياس اللي بغيتو نتومايا. عندي هنايا رابعه ديال الحليب كنديرو في كاسرونه، وكنضيف عليه 2 معالق ديال السنيده، ما يكونوش عامرين، 2 معالق كبار ولكن ما عامرينش ديال السنيده، ومعلقه كبيره ديال البودره ديال الكريم باتيسير. وعندي هنايا واحد 4 كاس ديال العصير ديال الحامض، كنضيف النصف ديالو على الكريم باتيسير والنصف ديالو كنحتفظ به باش كنستعملو في الكريم شونتي. صافي غادي نضيف دابا النص ديالو وغنحرك الخليط ديالي ديال الحليب والبودره ديال الكريم باتيسير مزيان، وغادي نديه فوق البوطه غير عقاد، ونرجع معكم ونوريكم الاضافات الثانيه اللي غادي نضيف عليه. من بعد ما وجد معايا وعقد معايا الخليط ديال الكريم باتيسير، فانا كنضيف عليه واحد المعلقه كبيره ديال الزبده ولكن غير مملوءه. يعني نتوما كما كتشوفوا راني ما معمراش المعلقه بزاف، وغادي نضيف عليه واحد المعلقه صغيره، وممكن انكم تضيفوا على حسبكم نتوما حسب الرغبه ديالكم، كتضيفوا معلقه صغيره من الروح ديال الحامض. هاد لاغوم ديال الحامض اللي كنشريو ببواطه صغيره ب5 دراهم، هذا هو اللي كنستعمل انايا. درت منه معلقه صغيره عامره، وانتم كما قلت لكم على حسب الاختيار ديالكم. كنحرك مزيان حتى كتذوب معايا الزبده، يعني نبقى نحرك في الكريم باتيسير حتى كيولي ملس والزبده كتذوب معايا مزيان. صافي من بعد ما ذابت معايا الزبده مزيان في الكريم باتيسير كناخذ الكيكه بعد ما بردات وحيدتها من المول. كما كتشاهدوا راه كتجي رطبه وهشيشه صراحه كتجي زوينه، غير جربوها وما غاديش تندموا عليها. صافي دابا غادي نفرغ في الوسط هذاك الخليط ديال الكريم باتيسير، وغادي نسرحو بالمعلقه شويه باش يجي مقاد، وغادي نخليها غير فوق سطح العمل حتى يدفى معايا الخليط. ومن بعد غادي نرجع معكم باش نحضر معكم الكريم شونتي بمذاق الحامض اللي غادي نزين به من الفوق. بالنسبه للكريم اللي غادي الكريم شونتي اللي غادي نزين به من الفوق، فانا استعملت هنا عندي واحد 250 غرام ديال الكريمه. انا هذه كناخذها للعبار، يعني تقدروا تستعملوا ديال الباكيه، غير ديال الباكيه كاينين اللي كتكون فيهم يعني اللي كتكون حلوه، ما تستعملوش هنايا السكر كلاصي بالزيت، الا ان هذه انا حيت كندير فيها عصير ديال الحامض كتجي شويه محمضه، يعني تقدروا تضيفوا شويه ديال السكر كلاصي.
فانا هنايا ضفت رابعه فقط ديال الكريمه، وغادي نضيف عليها واحد المعلقه صغيره ديال هذا الروح ديال الحامض، غير معلقه صغيره. وغادي نضيف السكر كلاصي، انا ضفت هنا واحد 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي. ومن بعد مني غادي تبدا توقف معايا ديك الكريمه، غادي ندوقها. لا خاصها مازال السكر كلاصي راه غادي نضيفو. وانا غادي نبدا في التطراب، غادي نبدا نضيف داك عصير داك ربع كاس ديال عصير الحامض اللي كنا خدينا النص ديالو وخلينا النص ديالو باش نضيفوه هنايا. غادي نضيفوه هنا على خليط ديال الكريمه. هنا الدور ديال داك الحامض، داك العصير الحامض، انه كيخلي ديك الكريمه كتجي عاقده وواقفه، يعني ما كتبقاش ما كطيحش، ما طيحش معاكم. واخا تخليوها على برا ما كطيحش ديك الكريمه، كتبقى شاده. صافي غادي نضرب هنايا الكريمه ديالي حتى كتوقف مزيان، وغادي نرجع معكم باش نزينوا الكيكه. هنا من بعد ما عقدت معايا الكريمه وطلعات، فانا هنا ضفت مازال واحد 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي عامرين. وكيبقى تاني على حسب الذوق ديالكم نتوما في الحلاوه، كتضيفوا على حسابكم نتوما. المهم هنايا غادي ناخد البوش فاش غادي نعمر هاد الكريمه باش غادي نزين الكيكه ديالي. فانا استعملت هاد البوش هذا وهاد البوق هذا هو باش غادي نخرجها. صراحه كيعطيها واحد الديكور زوين وكيبانوا دوك السنينات واضحين. صافي انا غادي نعمر دابا البوش، ومن بعد غادي نزين معكم الكيكه. هنا الكيكه عندي من بعد ما برد داك الكريم باتيسير، يعني ضروري خاصو يكون برد، ما نحطوش عليه الكريمه وهو باقي سخون. صافي كنبدا كنزين. انا زينوا بالطريقه اللي بغيتو على حسب الاختيار ديالكم نتوما. فانا ديك الدائره الوسطانيه كامله درت معاها بهذا الشكل هذا كلها صراحه. وكيبقى الاختيار ديالكم نتوما، يعني زينوا باش ما بغيتو نتوما. صافي انا غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نكملها في التزيين، وغادي نرجع معكم باش تشاهدوها في طبق التقديم، ونقطع معكم واحد الطريف باش تشوفوها حتى من الوسط كيفاش جات. وهذه هي الكيكه ديالي من بعد ما دخلتها الثلاجه تبرد. عطيوها الوقت انها تبرد حتى هي كتبغي تتكال وهي تكون بارده مزيان. فقط انا عندي هنايا واحد الشوكولا هاشي بهذا اللون هذا اللي ذهبي، فانا درتها عليه من الفوق. اختياري، يعني راه التزيين تيبقى الذوق ديالكم نتوما، كل واحد وذوقه في التزيين، يعني كل واحد يزينها باش ما بغى هوايا وبالطريقه اللي بغى هوايا. ف هانتوما كما كتشوفوا هذه هي الكيكه ديالنا بعد ما كملتها في التزيين. صراحه كتجي رائعه منيشه ما تشبعوش منها. كتجي الكيكه ديالتها رطبه وهشيشه صراحه. غير جربوها وردوا عليا الخبر في لي كومونتير. كنتمنى الى عجبتكم هذه الكيكه انكم تشاركوها مع الاهل والاصدقاء والاحباب باش تعم دائما الفائده. وكنقول لكم بسلام عليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله. دمتم بالف خير، الى اللقاء.